Hi. Hi. والله اسوار. والهدية هلا حورجون الهدية. شايف وردة واحدة. أنا شايف وردة واحدة. بس والله كثير كثير حبيتهم، كثير كثير والله. شكرا. فرجيهم هلا على ال live الهدية، فرجيتهم اياها على السريع. المهم هلا انت راضية يعني على ضياع الطوق؟ عفوا ضياع السوارة؟ ولا يهمك. الحمد لله. وفي بعد شباب خلاص رواق. Okay يلا حفرجيهم اياها، جاهزين؟ شوفوا. Oh cute. حاولت لاقي infinity بس ما لقيت لهيك. لا لا it's okay، عجبني، حخلي لحالي لبسني اياه اختي او شيء واجيبه. Okay يلا. سليهم بامانتك. عندي، يلا وين؟ جيبي جيبي سماعات، جيبي سماعات. يلا. ذهب، نعم ذهب. جاي زي ما اجي، شد زي ما اجي. Okay. صليب ولك مو صليب، اسمها حرف T، T T تيمار، T حرف ال T. صليب شو؟ مع تحياتنا للشعب المسيحي، انا اكثر حدا I love you يا اخي، قديش بحبهم، من اطيب الناس اللي ممكن تعاشرهم بحياتك. علاء. تحس كل اخلاقهم wow، متربايين 70,000 مرة. مهرة حبيبي شكرا لك مهرة والله، شكرا والله عيوني. أنا live شباب. السلام عليكم. وعليكم السلام، أهلا أهلا، نورتوا نورتوا. لك مهرة، إيه مهرة، وش نسوي الحين؟ طيب صار لي ساعة أقول لك شكرا، هلا شو بسوي؟ طيب كمان شكرا شكرا، وأحس حالي عم بقول قليل يعني بحقك، فشكرا شكرا من قلبي شكرا، حسيها كثير، هي كثير طالعة مني، فشكرا والله. يعني بوصل لك حجم الشكرا بس ما عاد توصل. متابعها متابعها انا مهرة، انتوا تابعوها لمهرة. شكرا والله شكرا. Okay جيت. حبيبي. جاهزين؟ يفكروه صليب. طب شو عايزة حرفي حرفي T؟ لا هو مبين فعليا من بعيد صليب. عن جد؟ طب حرفي ببلش بال T، اسمي هلا ببلش حرف ال T. طيب شو اعمل؟ لا عادي يعني واضح حرفي. شفتي ال infinity شو كان مكتوب عليها؟ ما خرجك انت تجيبها. معلش. عادي انا عجبني هذا. Guys شو رأيكم؟ يا تقبروني. عم بفكر البس هودي اريح، بس بدي حابة يبين السلسلة، واذا لبست هودي مش حيبين. شو اعمل؟ والله ما بعرف. لك بتقعد live كثير بسرعة، حاسة حالي ماني مجهزة حالي، ماني بالعكس فيك شو بك؟ البس هودي ولا ما البس؟ لانه هو حابة يبين بس. هودي؟ بس هو الصراحة يعني غير لباسك، ايه البسي هودي لو سمحت. دقيقة. وين وين وين؟ اسمعي. بسمعك، دقيقة. طيب يلا. شو تستخدم لشعرك؟ لك 60,000 مرة قلت لكم شو بستخدم لشعري شباب، في 1000 فيديو لإلي أنا شو كيف طريقة شعري. أنا مساوي يعني مساويه على ال live أكثر من مرة، وال fans مصورينه ومنزلينه، ففيكم تبحثوا عنه، تلاقي كل شيء بدك إياه عن شعري. لك مهرة، شكرا. والله ما اعرف شو اقول يا جماعة، اقسم بالله ما اعرف شو اقول. خلاص لبس الجاكيت. منيح هذا. ايه كيفك يا متي؟ صرنا يومين غايبين. حاسة حالي اليوم متوترة. صرنا يومين غايبين. طالعني من التوتر. طلعت من التوتر؟ لا لا لا، رجع الابيض، رجع الابيض، رجع. ايوه هذا قبله. لا لا ما بحبه هذا. والله حلو، اقسم بالله هذاك احلى شيء، هذا احلى. ايه هيك. اسمعي بين البينين خلي. غيرت رأيي، رح البس اسود، ال pink ما عم بالبالي باخر. يا الله الجوزاء، يا الله يا الله الجوزاء. جوزاء جوزاء، اوعى. آخ آخ. قال ولا بيقول شيء. لك مهرة. شو هذا العب يطرطق؟ شو عم تلبس هي؟ بس لا تكون عم تلبس هذاك اللي لبسته هذاك النهار. شو حلو هيك احلى. مهرة شكرا، هيك احلى. wow حبيت الاسود عليك احلى. طب انا برتاح اكثر شيء بالاسود، خلص. هو احلى يا تيمو. هلا بنبلش live نا. شوف لما بأسرع بال live. بدك تغيري كمان اكثر ولا بدك لا، لا. تسوي شيء ثاني؟ لا شوف لما بأسرع بال live شو بصير. مو جيت بكير اليوم، انا كنت كلي ما ظابطة، فين زبطت بال live. فرد حركة، فرد حركة ابوس، صح؟ جوزاء جوزاء مو فرق. كيفك؟ والله رواق، شو الاخبار؟ تعبان والله، كنت تعبان تعبان. اليوم سلامتك. بعد شوي ارتحت هيك، هديت. سلامتك. الله يسلمك. ما قلبك شر. الله يسلمك يا رب. عم بيقولوا لي مسيح. Guys هذا حرف ال T، حرف ال T. حرف ال T خلاص. جيب الورد هلا، حاطه صار ايه هلا، خذ لك هذا الموضوع هلا. انت علقي وراكي ورقة مكتوب هذا مو صليب هذا، عرفتي؟ اخ عدلي السماعة، والله ما عندي وقت افك السماعة هي كتير كتير مشربكة guys، ما عندي وقت لها. امتى عيد ميلاد تيمار؟ لسات له شهرين لسه. هديت مهرة يا عمري. هلا حفرجيكم الورد مع وانا لابسة هيك، استنوا مشان يلا. تعي جوي. وائل كل الحب حبيبي، شكرا. تكبيس شباب، بس نشطوا ال live لو يا سمحتوا. عمري يا عمري مهرة. بس كلياتكم اللي بال live بس ثلاث تكبيسات وشيلوا اصابعكم وخلاص، هذا اللي بدي اياه. Thank you لكم جميعا. شكرا. حبيبتي يا نور يا عمري مهرة حياتي. قولوني اليوم كتير حلوة، أبوسكم انتو الحلوين. شو بدك شو انت؟ تيمو؟ شو؟ كنت عم جهز، كنت عم شوف فيديوهات اليوم. ما بتعرفي يمكن كم فيديو انا حافظ مشان تصورهم سوا. والله شو هاد؟ شو اعطيني هاد؟ مثال، اعطينا مثال. نور ومهرة تقبروني، guys ضيفون ما قصروا معي، تقبروني، فرجينا مثال. هلا في فيديو. دقيقة. هاد هو الاثنين شباب بس بيصير بنت الشب، بس هو حلو ك شفته امبارح. كثير حلو. حلو ايه. انت لو تشوف اللي براسي. وصلت 3، وصلت 3 مليون؟ لا لسه. تعرف اني ما لحقت اجيب كيك اليوم، اليوم ما تشندلت. بعرف انا اصلا اذا بس وصلت. حعمل لك هدول وهيك هدول. لك it's okay، it's okay، بس انه قد ايه ضل 3 مليون؟ لبنى يا شباب عمري. بربكم تابعوني ولو؟ لبنى يا عمري. ما ضلش شو 19000. ما ضل لنا شيء. تابعونا تابعونا شباب، 3 مليون قربت. يا حبايب قلبي شكرا. ليش خجلانين؟ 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 ما بعرف، خجلانين فاطمة؟ ما ادري. لا. امتى سويتوا يوم اللقاء؟ لسه ما حددناه بصراحة، لأنه ناطرين كم شغلة خليها تصير وبعدها بنحدد يوم اللقاء ونقول لكم امتى اللقاء. راح يصير له ترويج اصلا، يعني خلص لا تاكلوا هم، لما يصير يوم اللقاء راح تعرفوا امتى راح يكون يوم اللقاء. مريوم يا عمري. راح يوصلكم الخبر. Yes اكيد حيوصلكم الخبر، تقبلوني، فانطروا شوي بس. مريوم شكرا. لك حتى مي ماني محضرة، ماني محضرة شيء قدامي، جيت اليوم بصراحة هيك بصير فيني إذا استعجلت. غرام شكرا. آية شو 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 فلومان. لمينا، لمينا حبيبتي. تبدوني بنوتات يا عمي. والله انا كمان عندي كله بنوتات، تقبروا لي لا مو تقبروا، بس شكرا البنوتات، شكرا. نور حبيبتي. شوفوا التوب عندي. شو؟ غراب، شكرا غراب. thank you غرام، thank you. لمينا يا عمري، لبنى، تقبروني تقبروني حبايب قلبي. اعملي فقرة أسئلة. مشكلة تعبنا من فقرات الأسئلة، مش كثير نعملكم فقرة أسئلة ونحن مع بعض على الواقع نعملكم فقرة أسئلة، بحس أحلى. فقرة الأسئلة راح تكون على سناب. وعلى سناب تيمو. أنا غير متفاعل بسناب شباب. فايه يعني ما مو على ال live بنعملكم الفقرة. لبنى cute. شكرا. يا عمري لبنى. ولا امتى تزور موريتانيا؟ تيمار لازم نسافر على شيء بلد عربي، لو خلينا نطلع على السعودية. طب غراب. okay زبط الفيزا و okay بنطلع ان شاء الله. مريوم شكرا. بجيب طلعت الفيزا سهلة. بجيب اختي معي. ايه امتى؟ ما بعرف، حسب ما بعرف، بس الفيزا. المهم كلام يعني. لارا شكرا. خلص. لا، مين قال لك كلام؟ حسب الفيزا، انت شوف الفيزا وبنحكي. طيب. الفيزا تطلع خلص، بس قرري بيومين تطلع. والله ايمت احسن وقت نروح؟ هلا قبل الصيف، قبل ما تصيف اكثر، لانه كثير درجة الحرارة راح تكون عالية. okay. لا، السعودية. بدك نغير الوجه على دبي، بس انا نفسي اروح على السعودية بصراحة. وأنا غرام. صراحة. شكرا. روحوا الرياض ان شاء الله يعتبروني، واحنا براسنا. ما فيكم لبعد الحج. ليش ما فينا لبعد الحج؟ ليش الحج امتى؟ امتى يبلش؟ ايه يا عمري، مسكرين الزيارات عم بيقولوا. بعد شهر. لسه لسه فينا نطلع قبل عادي. ان شاء الله. غرامة شكرا والله شكرا. wait حطيه صامت. يلا يلا. احس احاسس مين اللي بعث لك. لا لا. لا. ما بتعرف اللي بعثت لي. طيب. ليش؟ بس هيك حاسس. الورد وصل، yes نشرت فيه فيديو. تجننوا سوا، تقبروني. لك التيك توك ليش ما حدا عم يفتح؟ هو جاي عن جد ما في حدا عم يفتح، والله والله. بتقولنا guest guest، ما في حدا. طيب والله ما في حدا. تيمار من يوم اللقاء انسي شيء اسمه تيك توك، خلينا ننسى شيء اسمه تيك توك لو قصدك لايفات؟ ايه خلص على السناب. بس ما حسوا فيديوهات كمان هون؟ لا okay فيديوهات هاي، بس انه لايفات وما لايفات خلص على السناب. خلص، ما هدول اخر لايفات، هدول اخر لايفات. تعلموا انه هاي اخر لايفات على فكرة، يعني مجرد ما صار اللقاء ما عاد تشوفوا وائل. انا هاي اخذتها وعد ووعدتكم فيها، ويعني حتى حلفت عليها، مجرد ما خالصين نلتقي انا وتيمار وانا ابدا بمشروعي كمان خالص لايفات. ودعونا، ما متواجد بالبرامج، انزل فيديوهات، انزل هاي، لكن لايفات أنا يعني تقريبا تقريبا كم يتوقعوا لسه ضالين؟ 5 ايام، 7 ايام، 10 ايام، ما بتعرفوا امتى بينحط التاريخ على ال story يعني. رح نشتاق لللايفات هي معكم تقبروني. بس خالص انا هذا عهد ليوم الممات. عم بيقولوا لنا ليش؟ لانه ما بتعرفوا وضعنا بالجستات، يعني ما في كثير ناس وهيك. خليني احكي انا كوائل، انا صار لي 3 سنين خلاص يكفي يكفي. وانا شو اصلي لك، انا معك كمان. كبرت ماني وائل المراهق اللي عمره 21 سنة، عمري 25 سنة، صرت يعني اتخطى شغلات ما لازم انا اتعرض لها بهذا البرنامج. يا اخي كبرت، يعني كنت صغير وكبرت، وكبرت معاكم اصلا قدام عيونكم، كبرنا مع بعض. ففي شغلات بتتغير بالانسان، ما حدا مثل الحدا، حتى نفس الحدا، فهموها هاي. ارجع اعيدها، ما حدا نفس حدا حتى نفس الحدا. ما فهمت، اشرح لي. بدك تفكري فيها كثير. ما حدا نفس حدا حتى نفس الحدا، يعني نفس الحدا بيتغير. يعني تيمار اللي قبل سنتين مو نفس هلا، وائل اللي قبل سنتين مو أكيد. نفس هلا. ف خلاص كبرنا. بس يمكن هيك مرة من المرات تكون مثلا قاعدين مثلا هيك برا هيك نفتح لكم live مثلا هيك، فهمتوا؟ هيك هيك انه صدفة، بس مش انه اللايفات اليومية مثل هلا. يا عم بيقولوا لنا صدمة، صدمناهم. فما ضل شي، يا دوب اخر ايامنا. أي نعم. بتعرف انا من ايمتى كنت عم بقول لهم بدي اعتزل بدي اعتزل؟ لي سنة عم بحكي لهم هالكلمة، عارفانة حيجي يوم، يعني هذا اليوم هلا حيجي. تيمار، تيمار، انا راح اروح، انت فيك تكفي. انا اصلا المتابعين القراب القراب اللي بيعرفوني بيتابعوني دايما بيعرفوا انا من سنة عم بقول بدي اعتزل اللايفات. كمان انت حاطه براسك. يعني انا عندي 16 4 جامعه وضغط، ف okay فيني اضل على ال social media، بس اللايفات كثير بتاخذ يعني وقت، فانا من زمان حاطه الموضوع براسي، متابعين القديمين والقراب يعرفوا هالشي، يعني كلهم زعلوا. بس حتشوف، بس لا على فكرة هن بالنسبة لهم احلى انه تشوفونا يعني. هم ترى على فكرة هم يفكروا انه حطينا جوال وفتحنا live وهذا هيك احنا نفتح live، ما عم بيعرفوا انه احنا بنلغي كثير امور، بنجهز لكثير امور، ال live دوخه دوخه. وغير هيك انت يعني فاتح 3 ساعات بس عم تحكي، فهمان شو يعني؟ وقدامك اضاءه وتعليقات، راسك يوجعك. اصلا هن رح يحبوا الجو اكثر على فكرة الثاني بحسهم، صدقوني حتحبوا الجو هداك اكثر من اللايفات، صدقوني. فنترك اللايفات للي بده اللايفات، ونبسطوا باللايفات، ونحن ما عاد بدنا لايفات. thank you لكم، خالصين كم يوم، مجرد ما نلتقي انا وهذا هاي البنت مستحيل عاد ترجعوا تشوفونا live. اي نعم. بس في شعور غريب guys، يعني كونا شوي تعودنا هلا اكثر هالكم يوم. ليش؟ خلاص احسن لو كبرنا. اي هاد مقلب لك فكرة ما فيهم مقلب يا عمري. لا اي مقلب والله، ما انتم من والله. زمان بتعرفوني انا كرهان المجال وكرهان المكان. وانا بتعرفوني موضوعي باللايفات دايما يعني كيف، يعني هدول خلص اخر ايامنا. ريماس حبيبتي لو مرة بالاسبوع بنشوف، يعني لو مرة بالاسبوع بنشوف، بس قصدنا نحن على اللايفات تبع يوميا هدول لا. صاروا يقولوا لا تلتقوا. لا. بكفي شباب بكفي خلاص. ايه عندي عبيبكم بشوحوا بنوحوا. كل شيء له نهايات قبروني. كذبة ابريل خلص، خلصت كذبة ابريل. صير بنص الشهر. دقيقة. طولوا اللقاء. انت شفتني بالنظارات؟ شوفني. ما بحبن علي. بالعكس حلوين. عن جد؟ بعدين نرجع نجرب. ما بحبهم كثير علي. يا عمري عم بيقولوا هن، عم بيقولوا انه هن اللي راحوا فيه، انه تعلقوا باللايفات واخر شي هوب. لا خلص، ليه كرهان المكان؟ لانه كله منافق، كله منافق بدون استثناء، كله يكذب. ما لقيت حدا حقيقي هون، ولا راح لاقي حقيقتي هون بهذا المكان، ولا نقيت نفسي بهذا المكان، فكله منافق. واللي بتشوفه، واللي بتشوفه بالفيديوهات ينتقدني، ترى على فكرة لما يشوفني واقع يتصور معي، ياخذ معي صورة. والله ياما ناس منزلة عني فيديوهات تنتقد، يا تاخذ معي صورة بالواقع. حرفيا guys والله العظيم في يعني شغلات بسويها ما عاد كثير نتقبلها باللايفات، فهمتوا؟ خلاص. نحن شو ذنبنا؟ على فكرة بلش بحس بالذنب. ها سووا قناة يوتيوب نشوف. ايه والله ايه. شو متين؟ لا تصفوا فيني هيك يا اخي. والله تعبان تعبان هاليومين، ما عم تفهمي قديش بعرف. حاطط طاقة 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 انا. بعرف، الله يريح بالك. يعني شباب والله العظيم اللي عم ساويه حرفيا هو ياخذ وقت مع ناس تانية، بس عم ساويه بوقت كثير، عم حارب وقت. هو guys اخر فترة كثير مضغوط ومشغول وعنده قصص، عرفتوا؟ على فكرة عم بجي على البيت اتحمم، افتح ال live واطلع، عم تشوفي. روقنا. والله تعال. وصلوا 3 مليون guys. الافراح. نفرح فيه، نفرح فيه. شوفتك فرحانة انا تيما. وانا شكرا. شوفتك بتريح خلاص هاي. وشوفتك. شو بتساوي؟ نفس الشيء. بتريح. تسعد، تعطيك رواق، امان. صار. ما قصرتوا. قصرت مشان شو؟ مشان لايفات؟ انه رح نروح من ال live.